عليكم ورحمة الله وبركاته. بص يا جميل، بعد ما عملنا ثلاثي رباعي ثلاثي رباعي ثلاثي هعمل 3 رباعي ورا بعض. ادي كده واحد، اهي، بالشكل ده. ادي اول واحده رباعيه، هعمل قلنا 3 رباعي، اهي، ادي كده تاني واحده رباعيه، بالشكل ده، وادي التالتة بالشكل ده. اهي عملت 1 2 3. طيب انا عملت التلاتة ليه؟ اهي عملتها عشان كده ان انا هبتدي اشتغل الجنب التاني، طبعا علشان احنا هنوصل الجنب ده بالجنب ده بعد ما اخلصه. هوريك ازاي. لازم هيبقى في واحده من فوق، يبقى ادي اهي ختمنا برباعي، تمام، وفي واحده رباعي هتبقى من فوق، واجي الرباعي بتاعت الناحيه التانية. اخد بالي الاتجاه بتاعي شغال ازاي، بتاع ايه، بتاع التلاتة، تمام. هشتغل من الجنب اللي من على الحرف اهو، احط فرستين عشان اشتغل ايه، ثلاثي بالشكل ده. اهي بالشكل ده، بحيث ان ايه، الجنب اللي قدام ده اللي هو عند الوش يبقى زي اللي في الظهر. ادي كده واحده ثلاثي، هعد بقى واشتغل عليها، وبعد كده بعد الثلاثي دي واحده رباعي، بالشكل ده اهي. بعد كده هعمل واحده ثلاثي. انا كل شغلي من الايه، الطرف اللي من على الحرف، مش اللي من جوه الجسم. من غير عد هتقلدي الجنب اللي ايه، اللي من قدام. عايزه الاتنين قد بعض وشبه بعض بالظبط. احنا عملنا اهي بعد التلاتة الرباعي عملنا واحده ثلاثي، واحده رباعي، واحده ثلاثي. بعد كده هعمل واحده رباعي، واحد بالشكل ده، اهي، تمام. ادي الديل على بعض اهو، الديل على بعض اهو. راجع عدده معاكي تاني من اول الجسم. عملنا ثلاثي على واحد، بعد كده رباعي على واحد، بعد كده ثلاثي على واحد، رباعي على واحد، ثلاثي على واحد، رباعي على واحد 3 مرات، بعد كده ثلاثي على واحد، رباعي على واحد، ثلاثي على واحد، رباعي على واحد. بتتلخبطي ورقه وقلم واكتبي ورايا واشتغلي، تمام. فاصل وارجع لك تاني.